يعني كي نجيو نفسروا علاقته ما بين في بلجنه تقصي الحقائق، نفهموا يعني نحن لجنة تقصي الحقائق فين وجهت يعني مسار الابحاث نتاعها. السياط نتاعها. نعم. في شق معين. يعني كيف باش نتكلموا بجهويات، السواحليه ما تمسوش في لجنة تقصي الحقائق، تمسوا اطراف اخرين. كي نجيو نلقاو ارتباطات وثيقة جدا برئيس الهيئة العليا المستقلة للانتخابات. هنا انا مانيش انا باش نفسر، محمد الكيلاني فسر. محمد الكيلاني فسر. محمد الكيلاني وقت اللي جاوا سالوه على علاقته بكمال طيف، اعطانا 18 دقيقة ما شاء الله، يعني ورط فيها كمال طيف يعني بشكل ممتاز. نحن كنا عايزين نمشوا مرتوب بالطريقة هذه. ذكرنا ارتباطاته بالسياسيين الكل وفسرنا علاقته بالهيئة العليا المستقلة للانتخابات. ايش قال حرفيا؟ قال كمال الطيف، والتسجيل لدي موجود تنجموا ترجعوا له، كان هو صاحب فكرة اكبر البقايا اللي جات بها الهيئة العليا المستقلة للانتخابات.